الرياضة ولا السبيطار من الاخر. حسبونا عجزنا تلاميذنا، عطيناهم بيعوا داروا لينا موضوع، كسيناهم احنا لبسوا حوايجنا وبسميتنا طلعوا غي خرطو. ما فيهم رجلة، ما عندهم كلمة، يا غير براهش فينا بغاو يهبطوا. كتجيه الحلة على اختو يدلع، ياكل الغلة ويعيق على سيدو. اللي قلبو عامر كاش اللي مخفوض واللي جي الميمن راه الدورة نكر الخير ما قدا والحقيقة حامية. لا سولتيه ما يرد غير الحالة داوية. ايوا وهادي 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 بخاطر خويا هشام ال number one ديما الفطوشي. تحية كبيرة للناس ديال طنجة وطنجاوة، مات عليكم. Voilà, bien, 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 bien. والرياضة ولا ال clinique. هذا هو عادل الميلودي. فراسكم عادل الميلودي غيولي من القدام ان شاء الله شي حاجه. ولكن شوف، احسن تحيه، احسن خويا وحبيبي ابراهيم بن طازوت، احسن مدرب في العالم والله. شوف الرجوله، نموت عليه. وديما خويا ابراهيم top بلا فوتوشوب. وتحية كبيره. هذا المساعد، هذا المساعد، ها l'entraîneur. وتبارك الله، شوف هذا راه ربي، الله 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 اللي عاطي الله، راكم عارفين. الله كلشي ديال الله. كنتمنى تجي تشوفوا بعينيكم هادشي هذا ديال بصح. المهم انا كنموت عليكم. مرحبا. اللي خدت عليا خويا ابراهيم. خميس والسبت مع 6. خميس والسبت مع 6. شوف 6 تتشبع اقطع. الله يجيب الخير.